السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم زمزم مصطفى، والنهارده باذن الله هوريكم طريقتي في تخزين الطماطم، وحاساها مختلفة شوية عن الفيديوهات اللي انا بشوفها في تخزين الطماطم. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي. اول حاجة انا جبت الطماطم وغسلتها كويس جدا وحطيتها في الحلة اللي احنا هنسلقها فيها. انا بحب اجيبها جامدة وحمرة، في ناس بتحب تجيبها مستوية اللي يريحكم، بس انا بحبها تكون كده طازة كده عشان تفضل معايا فترة اكبر في الفريزر، وكمان عشان ما بثقش في الطماطم الطرية ديت قوي. وحطاها في الحلة ديت لان هما دولت 10 كيلو تقريبا، فعشان دي تشيلهم. دي الحلة ديت بتاعة العزومات والعقيقة والكلام ده، فدي اللي بعمل فيها الطماطم او بسبكها فيها. هبدأ بقى ان انا احط عليها، شايفين كوباية مية كبيرة على الطماطم ديت. مش هنزود المية لان الطماطم اصلا بتنزل مية، بس احنا حاطينها عشان ما تلزقش في الحلة، وخصوصا الحلة دي ستانلس، فعشان ما تلزقش في الحلة. تمام كده. هنبدأ بقى نسيبها وهنكون عليها وهنغطي الحلة بتاعتنا، وهنسيبها لحد ما تتسبك خالص. بس بعد ما تغلي لازم نغطي عليها عشان ما تتحرقش. شايفين ده شكلها؟ هي طبعا قدامكم مش بتغلي لان انا شغلت عليها شوية بالليل وشوية الصبح. دي الوقت هو شغلت عليها عشان تغلي تاني، لاني كنت عايزه اصورها لكم، بس بنتي طبعا الله يكرمها ما عرفتش اصور منها، فطفيت عليها بالليل وقلت اكمل الصبح. دلوقتي زي ما انتم شايفين اهو، هنعرف منين ان هي اتسبكت ولا لا. شايفين نزلت ميه قد ايه؟ يعني هي نزلت ميتها كلها كده يعتبر. يعني احنا كنا حاطين كوبايه واحده من الميه، دلوقتي بقت الحله كلها عباره عن ميه تقريبا. وهنعرف ان هي اتسبكت ولا لا، هنلاقي القشره بتاعه الطماطم انفصلت عن الطماطمايه نفسها. هنبدأ بقى ان احنا نحطها في الخلاط، بس ما تعملوش زي انا ارتكبت خطأ فادح، بس عشان كنت مستعجلة وعايزة اصور، وطبعا التصوير مهمة صعبة جدا، بس يعني بحاول ان انا اتأقلم. حطيتها في الخلاط على طول وهي سخنة، وده كان غلط، بس حور طبعا كانت نايمة، فقلت الحق اعمل اي حاجة. بس الحمد لله الخلاط ما حصلهوش حاجة، بس يعني تفادوا حاجة زي كده عشان ممكن لا قدر الله الخلاط يتأثر بالحرارة وكده. كده انا بدأت اضرب، واللي بضربه برجعه في الحلة تاني. تمام. لاني انا بحبها تتسبك مرتين مش مره واحده، عشان ما يبقاش فيها ميه خالص. وتبقى يا دوبك، يعني لما اجي اعمل بها اي حاجه تبقى يا دوبك على الاستخدام فقط، يعني تفك من التلج وابدا استخدمها. هنبدا بقى نضرب لحد ما نيجي نطلع بالكبشه ديت ما نلاقيش طماطم خالص. تمام. واللي عنده هاند بلندر حلو جدا يعني، بس انا حبيت اعملها لكم بالخلاط عشان ايه؟ اللي ما عندهمش هاند بلندر، وبعدين هيبقى صعب ان احنا نضرب 10 كيلو بالهاند بلندر برضه. تمام. زي ما انتم شايفين اهو اتقلبت بعد ما كله اتضرب. هو ما اتضربش ضرب كامل لان في خطوه تانية هقولكوا عليها. وهبدا احط بتاع حوالي ربع كوبايه زيت او تلت، يعني بعد الربع بشويه. عايزه اقول لكم الزيت دوت، في ناس هتقول طب هي بتحط زيت ليه؟ عشان ده بيحفظ الطماطم، وكمان بيديها لون احمرار كده، تحس ان هي صلصه برطمانات، مش اللي هي صلصه، مش صلصه عاديه. وكمان انتوا شايفين الطماطم حمرا ازاي، فدوت ساعد يعني. دوت انا بحب، او المفروض اللي يخزن الطماطم الحمراء، لان هو مش هيستخدمها لا في الطبيخ محشي الكلام ده، فلازم الطماطم يكون حمراء. وانصحكم طبعا ان انتوا تخزنوا اليومين دولت، لان الطماطم دلوقتي 3 ب10 تقريبا، انا جايباها 3 ب10. فده سعر حلو، وبالنسبه كمان ليها يعني بالنسبه ان هي حلوه كده، فهو كمان سعر حلو كده. زي ما انتوا شايفين الميه نشفت تماما. انا بحب اخليها تكون ماسكه نفسها عشان بتنفع معايا جدا في المحشي، ما بتخلينيش اغليها تاني ولا الكلام دوت. واظن شفتوا الفيديو بتاع خلطه المحشي، حطيتها من الشفشه على طول على المحشي، وما خدتش اي حاجه. هنبدأ بقى نضربها ضربة كمان، عشان لو في حاجة ما اتضربتش خلال الضربة الأولانية تنعم خالص. يعني عايزة اقول لكم مش هتحتاجوا ان انتوا تصفوها. المفروض اصلا في الطريقة التقليدية ان انتوا من اول مرة بتضربوها وبعدين تصفوها وتحطها في الاكياس. تمام. بس دي طريقتي انا في التخزين.
تمام كده اتضربت ضربه كمان اهوت. هنبدا بقى، هي كده بردت، احنا ما ينفعش بقى نحطها في الاكياس الا ما تبرد. تمام، هنبدا بقى ان احنا نحطها في الاكياس، ونخلي بالنا جدا واحنا بنقفل الكيس ما نكترش اولا، او كل واحد يعمل، لو انتوا اسره كبيره كتروا، لو انتوا اسره صغيره فتحطوا كميات قليله في الاكياس. هنبدا نخرج كل الهواء اللي في الكيس، ونبدا نربط زي ما انتوا شايفين كده الطريقه. ده بيخلي الكيس بتاعنا ما فيهوش هواء، ما بياخدش مكان خالص في الفريزر. شايفين حمرا ازاي؟ شايفين الكيس اهوت مش هياخد حيز من الفريزر خالص. لان انا مره في اوائل التخزين كده لما بدات اخزن وكده، اللي هو عملت الكيس زي ما نكون شاريين كده لبن يعني عارفين شكل كيس اللبن بيبقى عامل ازاي طبعا. عملته كده خد حيز من الفريزر فظيع، وقلت لا انا مش هعمل الحركه دي تاني. فانا قلت انبهكم يعني، هنخرج الهواء خالص ونبدا نربط من اخر الكيس عشان ده بيخليه يتفرد، وفي نفس الوقت ما ياخدش حيز. وكمان في حاجه مهمه تاني، ان انت لما تطلعيه عشان تعملي بيه بيفك بسرعه جدا، غير لما يكون كتله واحده تخينه فبياخد وقت في ان هو يفك. انا طبعا مش عايزه احكي لكم عن فوائد ان انت تخزني الطماطم بالذات حلوه قد ايه، ان انت بتعملي اي طبخه في ثواني. بس طبعا تكوني مطلعه الصلصه من قبليها، او لو مش عايزه تطلعيها من قبليها ممكن تحطيها بس على البوتاجاز، فهتفك معاكي في ثواني وتبداي تشتغلي بيها عادي جدا، مش بتستني بقى الحاجه تتسبك والكلام ده كله. تمام. وفي ناس بتشيلها بالثوم والبصل، بس انا ما بحبش كده لاني ساعات بعمل بيها مكرونه او اي حاجه، فما بحتاجش الثوم والبصل. تمام. دلوقتي زي ما انتوا شايفين ال10 كيلو عملوا الكميه ديت، اللهم بارك. انا عامله منهم اكياس كبيره شويه، لان لما بعمل محشي بعمل بكميه، وعامله اكياس صغيره للمكرونات والكلام دوت. عايزه اوريكم هي قد ايه حمرا وقد ايه ما فيهاش اي شوائب او قشر، لان احنا ضربناها مرتين، وان هي لما تتسلق مرتين او تتسبك مرتين ده حاجه حلوه جدا، وبيخليها جاهزه على الاستخدام زي ما قلت لكم. ولما بنحطها في الفريزر بنحطها بالشكل دوت، اللي هو عشان ما تاخدش مساحه خالص. طبعا لو لسه دافيه نسيبها تبرد خالص وبعد كده نحطها. وبكده الحلقه بتاعتنا تكون خلصت. يا رب تكون عجبتكم، يا رب اكون ما طولتش عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.